عندك شيراتون سوما باي، عندك بالم رويال سوما باي، كيمبينسكي، شتايجنبرجر راس سوما. يبقى القاعدة في خليج سوما ان الشواطئ هتلاقيها رملية جميلة، مش محتاج ان انت تاخد شوز بحر، او مش محتاجة منك انك تقلق ان ممكن يكون في صخور كتيرة. لا، رملة ناعمة وقريبة جدا من رملة ساحل البحر المتوسط، الشواطئ الرملية الناعمة. ولو هذكر لك فندق بعينه فيبقى اختياري هيكون لبالم رويال سوما باي، لانه يعتبر اكبر مساحة شاطئ رملي في فندق، حوالي 1 كيلو و200 متر مربع. طيب